الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. كنا قد بدأنا قد ذكرنا في الدرس الماضي الأركان الإيمان الستة التي يؤمنها أهل السنة والجماعة، ومن هذه الأركان الإيمان بالله، الإيمان بالله، الإيمان بأسمائه وصفاته. ومن أجل كثرة الانحراف في هذا الباب في زمن المؤلف وغيره أفرد له المؤلف ذكرا فقال: ومن الإيمان بالله، من الإيمان بالله الذي تقدم، يعني يجب الإيمان بالله، وذكرنا الإيمان بالله يعني الإيمان بوجوده، والإيمان بألوهيته، والإيمان بربوبيته، والإيمان بأسمائه وصفاته. لذلك قال المؤلف هنا: ومن الإيمان بالله الإيمان بما وصف به نفسه في كتابه وبما وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم. فالإيمان بالصفات من الإيمان بالله تبارك وتعالى، والمقصود بالصفات هنا صفات الله التي أثبتها لنفسه في الكتاب أو في السنة. ولم يذكر المؤلف رحمه الله الأسماء هنا، الظاهر لقلة الخلاف فيها، وقع خلاف فيها، خالفت الجهمية فنفتها، ولكن أكثر الخلاف كان في باب الصفات بالذات. لذلك ركز المؤلف رحمه الله على هذا الجانب من جوانب الإيمان، فقال: ومن الإيمان بالله الإيمان بما وصف به نفسه. إذن يجب علينا أن نؤمن بكل ما وصف الله تبارك وتعالى به نفسه، أو بما وصفه به نبيه صلى الله عليه وعلى آله وسلم. هنا الصفات من عقيدة أهل السنة والجماعة فيها أننا نصف الله تبارك وتعالى بما وصف به نفسه في الكتاب أو في السنة. فأمر الصفات أمر غيبي لا يدرك إلا بالنص من الكتاب أو من سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا جاء الوصف في الكتاب أو في السنة آمنا به كما ذكر المؤلف: ومن الإيمان بالله الإيمان بما وصف به نفسه في كتابه أو بما وصفه به نبيه صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وهنا لا مدخل للعقل في باب صفات الله تبارك وتعالى، لأننا ذكرنا بأن الصفات من الأمور الغيبية، والأمور الغيبية لا تدرك إلا بالنص من الكتاب أو من سنة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما العقل فلا يمكنه إدراك كل ما يجب لله تبارك وتعالى من صفات. نعم، بشكل عام هكذا بدون تفصيل يدرك العقل أن الله سبحانه وتعالى يستحق صفات الكمال ولا تليق به صفات النقص، لكن على وجه التفصيل لا يمكن للعقل أن يدرك جميع الصفات التي تليق بالله تبارك وتعالى أو التي لا تليق به. هذه عقيدة أهل السنة والجماعة، وسيأتي مزيد تفصيل فيها من كلام المؤلف رحمه الله. أما نحن فلا نتجاوز ما جاء في الكتاب والسنة، خلافا للمبتدعة الذين يصفون الله تبارك وتعالى بعقولهم ويجعلونها حاكمة على صفات الله تبارك وتعالى، فما وافق عقولهم أخذوا به، وما خالف عقولهم تركوه ونفوه، حتى لو كان هذا المخالف لعقولهم موجودا في كتاب الله وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهم من قاعدتهم أو من قواعدهم أو قاعدتهم الأساسية التي
من خلالها نفوا الكثير من صفات الله تبارك وتعالى، أن العقل يدرك ما يليق بالله وما لا يليق به بالإجمال وبالتفصيل، وأيضا أن العقل مقدم على النقل في إثبات صفات الله تبارك وتعالى. عندهم العقل مقدم على النقل، على الكتاب والسنة. فإذا حصل اختلاف في نظرهم بين العقل وبين النقل، فالمقدم عندهم من؟ العقل، لأن عندهم العقل دلالته دلالة يقينية، والنقل دلالته دلالة ظنية. وبذلك بهذه القاعدة التي قعدوها هدموا أركان الشريعة، هدموا أركان الدين. فالقرآن والسنة صار عندهم إيش؟ مذبذب، وليس قوي في الدلالة كقوة العقل. لذلك عندما يخالف القرآن والسنة العقل يقدم ماذا؟ العقل. هذا في ظنهم، مع أن عند أهل السنة والجماعة أن العقل الصريح لا يمكن أبدا أن يخالف النقل الصحيح، لا يمكن أن يتخالفه. ولكن عقول الكثير منهم لما كانت عقول معكوسة منكوسة وخالفت كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وإلا لو كانت عقولهم صافية وصحيحة لتوافقت مع أدلة الكتاب والسنة. ولو سلمنا بأن العقل يخالف النقل فكان يجب الرجوع إلى ماذا؟ إلى النقل. من الذي يدري أو ما يليق بالله وما لا يليق به، وما هو متصف به وما ليس بمتصف به؟ أهو أدرى بنفسه أم نحن وعقولنا أدرى به؟ هو أدرى بنفسه سبحانه وتعالى. وأدلة الكتاب والسنة كثير منها، بل كثير منها يقيني قطعي لا شك فيه، ولا يخالف العقل الصريح كما ذكرنا. فهذه القاعدة الأساسية هي سبب كل الفساد والدمار الذي ألحقه المتكلمون بشريعة الله تبارك وتعالى. القاعدة الأساسية عندهم أن العقل مقدم على النقل. ثم قال المؤلف رحمه الله: من غير تحريف. نحن نؤمن بما وصف الله تبارك وتعالى به نفسه، وبما وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم، من غير تحريف. التحريف هو التغيير، وهو إمالة الشيء عن وجهه. يقال انحرف عن كذا إذا مال عنه. والتحريف نوعان: تحريف لفظي وتحريف معنوي. تحريف لفظي وتحريف معنوي. التحريف اللفظي هو أن تحرف نفس اللفظ. فمثلا كقول أحد الضلال عندما أراد أن يستدل، أو عندما أراد أن ينفي دلالة آية من الآيات على ما يخالف اعتقاده، ماذا فعل؟ حرف الآية في قول الله تبارك وتعالى: وكلم الله موسى تكليما. هو ينفي أن الله سبحانه وتعالى يتكلم ولا يؤمن بهذا، وصفة الكلام عنده منفية لا يثبتها. وهذه الآية دلالتها صريحة في إثبات صفة الكلام لله تبارك وتعالى، فأراد أن يتخلص منها. ماذا فعل؟ قرأ الآية: وكلم الله موسى تكليما. ماذا فعل؟ غير الضم إلى فتح، فكان الفاعل والمتكلم هو الله، وصار المتكلم موسى، صار المتكلم موسى. وحرف الآية تحريفا لفظيا، فغير اللفظ غير اللفظ.
هذا التحريف، فمال بالآية عن حقيقتها في اللفظ. وأما التحريف المعنوي فهو تغيير معنى الكلمة المراد إلى معنى آخر، تغيير المعنى المراد من الكلمة إلى معنى آخر، كقول الله تبارك وتعالى الرحمن على العرش استوى. الرحمن على العرش استوى، تأتي وتقول معنى استوى هنا استولى، هذا تحريف في المعنى. والمعنى الحقيقي لاستوى على وارتفع، كما قال أبو العالية الرياحي. أبو العالية الرياحي هذا أخذ العلم عن 70 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو إمام في العلم من أئمة التابعين. لما فسر الاستواء فسره بماذا؟ بالعلو، فسره بالارتفاع، وهذا المعنى الحقيقي لكلمة استوى. ولا تأتي أصلا استوى بمعنى استولى في مثل هذا السياق، وإلا فكيف يكون استوى بمعنى استولى ويكون استولى على العرش ولم يستولي على غيره؟ إذا كان معناها استولى فلماذا خص العرش بالذكر وقد والله سبحانه وتعالى ملك كل شيء وليس فقط العرش؟ هذا لو سلمنا بأنها بهذا المعنى، مع أن معنى كلمة استولى أي أنه كان في ملك الغير ثم هو إيش؟ استولى عليه منه، فنفس الكلمة أصلا في معناها باطل. لكن هم ليست هذه قضيتهم، هذه كانت عندهم مشكلة أصلا. الآيات هذه عندهم لا يؤخذ منها اعتقاد، لذلك عندما تأتي تخالف عقيدتهم يحاولون الخلاص منها بأي طريقة. فطريقتهم هذه ليست لتفسير حقيقي للآية، وليس همهم إخراج معنى الآية الحقيقي، همهم أن يتخلصوا من دلالة هذه الآية. طريقة المحرفين لدين الله تبارك وتعالى والمبتدعة الذين يريدون أن يتخلصوا من دلالة الأدلة المحكمة كيف يفعلون؟ عندهم أحد الطريقين، إما التضعيف أو إيش؟ أو التحريف. إما التضعيف أو التحريف. القرآن طبعا فيش مجال للتضعيف، فما يبقى لهم إلا إيش؟ إلا التحريف بالتحريف المعنوي. هذا التحريف اللفظي يعني ما يتجرأ عليه إلا من قد عمى الله قلبه وبصره وبصيرته. أما التحريف في الغالب يكون واقع في التحريف المعنوي. فهم الآن بالنسبة للآيات القرآنية ما في مجال لتضعيفها، فماذا يفعلون؟ ما في مجال لتضعيفها، فلا يبقى إلا تسليط سيف التحريف عليها. أما الأحاديث فالمجال فيها عندهم للخلاص منها أوسع، وهو إيش؟ التضعيف. ثم عندهم بعد ذلك القاعدة التي ذكرناها، وهي أن دلالة الكتاب والسنة ظنية، فإذا عارض عندهم العقل مع النقل فماذا يفعلون؟ يسلطون التحريف على السنة أيضا، إذا ما استطاعوا تضعيفها يحرفونها كما يحرفون القرآن. ليش؟ بدعوة ماذا؟ يقول لك العقل يقيني، فإذا قرر العقل شيئا إذن يجب ماذا؟ أن نوجه الآيات والأحاديث كي تتناسق وتتناسب مع ماذا؟ مع العقل. هذا هو دينهم. طيب لو قلنا لهم سلمنا لكم بهذا، عقل من الذي نريد أن نرجع إليه؟ عقل الجهمي أم عقل المعتزلي أم عقل الماتريدي أم عقل الأشعري أم غيرهم من أصحاب العقول المنحرفة؟ أنتم كلكم تدعون بأن العقل هو الذي يقرر الأسماء والصفات جميعا، وتقولون في نفس الوقت بأن العقل دلالته يقينية على مثلها، ثم تختلفون. هذا يثبت شيئا والآخر ينفيه، فإذا كيف صار العقل يقينيا وأنتم في أنفسكم تختلفون فيه؟ هذا كله من الباطل الذي يتبين من فعلهم. طيب من غير تحريف، إذن أهل السنة والجماعة
يثبتون الصفات لله التي ثبتت في الكتاب والسنة من غير تحريف، لا تحريف لفظي ولا تحريف معنوي. هذا التحريف المعنوي ماذا يسمونه هم؟ يسمونه تأويلا، يسمونه تأويلا، والصحيح هو تحريف. اسم التحريف أنسب من اسم التأويل، لأن التأويل يطلق على ثلاث معاني أو ثلاثة معاني. المعنى الأول التفسير، والمعنى الثاني ما يؤول إليه الأمر، وهذان معنيان شرعيان ورد ذكر التأويل بهذين المعنيين في الشرع. أما الثالث فهو معنى ما يؤول إليه الأمر. عفوا، نعم. أما الثالث فهو إخراج اللفظ صرف اللفظ عن ظاهره لدليل شرعي أو لقرينة. فإذا اللفظ يكون له ظاهر، لكن لا يجوز صرفه عن ظاهره إلا أن يوجد دليل. فعندما يأتي الواحد منهم ويقول لك معنى قول الله تبارك وتعالى بل يداه مبسوطتان، معناها النعمة أو القدرة، إيش نقول له؟ نقول له هذا خلاف الظاهر. الظاهر عندنا في اليد بأنها اليد الحقيقية، صفة لله تبارك وتعالى. إذا أردت أن تصرف هذا الظاهر عن حقيقته وجب عليك أن تأتي بدليل. هم الدليل عندهم ماذا؟ العقل. نحن لا نقبل بالعقل، نقبل بدليل شرعي. عندك دليل من الكتاب أو السنة أخذنا به، وإلا فلا. الآن عندما جاءنا قول الله تبارك وتعالى الذين لم يلبسوا إيمانهم بظلم، الذين لم يلبسوا إيمانهم بظلم، ظاهر هذه الآية أن الظلم المقصود به الظلم العام، ظلم الإنسان لنفسه، ظلم الإنسان للآخر. لكن لما جاء أحد المفسرين وقال المقصود بالظلم هنا الشرك، صرف اللفظ عن ظاهره ولا لا؟ أين؟ فماذا نقول له؟ هات الدليل. يقول الدليل أن النبي صلى الله عليه وسلم قد جاء في الصحيح أن الصحابة لما ذكرت هذه الآية قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم وأينا لم يظلم نفسه؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم ليس ذاك، وإنما الظلم بمعنى الشرك. ألم تسمعوا إلى لقمان إذ قال يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. إذا جاءنا بدليل شرعي قبلنا منه ذلك، صرف اللفظ عن. وإذا لم يأتي بدليل شرعي لا نقبل منه. يدعي العقل نقول له عقلك يخالف عقولنا، يخالف عقل الجهمي، يخالف عقل المعتزلي، فلا يصح أن نقبل في مثل هذا الموضوع. فلا يسمى مثل هذا تأويلا، وإنما يسمى تحريفا. لماذا؟ لأنه لا يوجد عليه دليل لا من الكتاب ولا من السنة. ثم قال ولا تعطيل، نثبت لله تبارك وتعالى ما أثبت لنفسه من أسماء ومن صفات من غير تحريف ولا تعطيل. ما معنى التعطيل؟ التعطيل معناه إنكار ما أثبت الله لنفسه من الأسماء والصفات. إنكار ما أثبت الله لنفسه
من الأسماء والصفات. فيقول الله سبحانه وتعالى بل يداه مبسوطتان، فيقول القائل الله سبحانه وتعالى ليست له يد. هنا نقول قد عطل النص الشرعي، عطل صفة الله تبارك وتعالى ولم يثبتها. أصل التعطيل بمعنى التخلية والترك، ترك الصفة ولم يثبتها. طيب هل هناك فرق بين التعطيل والتحريف؟ يقول أهل العلم التحريف في الدليل والتعطيل في المدلول. كيف التحريف يكون في الدليل؟ قال الله تبارك وتعالى بل يداه مبسوطتان، فيقول المعطل المحرف يقول ماذا؟ بل قوتاه، فيفسر اليد بمعنى القوة. هذا محرف للدليل، الدليل الشرعي، ومعطل للمراد الصحيح. وإذا قال أنا لا أثبت اليد الحقيقية، فقال أفوض هذا اللفظ الذي معي أفوضه إلى الله، أي لا أدري معنى اليدين، معنى اليدين في الآية لا أدري معناهما، وأفوض معناهما إلى الله. هذا حرف؟ لم يحرف، هذا لم يحرف. أثبت؟ لم يثبت، فهو معطل، فهو معطل. أما الأول فقد جمع بين التحريف والتعطيل. لماذا؟ لأنه فسر اليدين بالقوة فحرف المعنى، غيره، وفي نفس الوقت لم يثبت اليدين لله تبارك وتعالى، فهو ماذا؟ معطل. إذن فهناك فرق بين التحريف والتعطيل. وأهل السنة لا يحرفون ولا يعطلون. هذه الصور التي ذكرناها في التحريف والتعطيل هما طائفتان من الأشاعرة. طائفة ماذا تفعل؟ تحرف وتعطل. وطائفة أخرى تعطل ولا تحرف. الأولى يسمونه أنفسهم المؤولة وهم المحرفة، والثانية يسمون أنفسهم المفوضة. ليش سموا مفوضة؟ لأنهم يفوضون المعنى إلى الله، لا يثبتون معنى للصفات. بل يداه مبسوطتان، يقول لك أنا أؤمن بهذا، بل يداه مبسوطتان، لكن إيش معنى اليد؟ يقول لك لا لا لا، ما نعرف معنى اليد، فوض أمرها إلى الله سبحانه وتعالى. طيب كذلك صفة العينين، يقول نحن نؤمن بالآية بلفظها، لكن المعنى نفوضه إلى الله سبحانه وتعالى. أهل السنة يقولون بل نثبت المعنى، هما عينان حقيقيتان نثبتهما لله تبارك وتعالى. المحرفة يحرفون الصفة ولا يثبتونها ويعطونها معنى آخر، يقولون نحن نفهم المعنى ونعرف. الاستواء معناه الاستيلاء، فلا يفوضون المعنى، يقول لك المعنى مفهوم واضح، معناه الاستيلاء، ولكنه لا يثبت المعنى الحقيقي الذي أراده الله تبارك وتعالى، يثبت معنى محرفا. هؤلاء يسمون أنفسهم المؤولة،
وأولئك يسمون أنفسهم المفوضة. وينسب الأشاعرة مذهب التفويض للسلف، لذلك عندك أشاعرة متبعون للسلف وهم المفوضة، وأشاعرة متبعون للخلف وهم المحرفة، هكذا يدعون. لكن حقيقة التفويض ليس مذهبا للسلف، ليس مذهبا للسلف. مذهب السلف هو الإثبات، هو الذي نقرأه وندرسه الآن، إثبات الأسماء والصفات التي أثبت الله لنفسه في الكتاب وفي السنة من غير تحريف ولا تعطيل. نثبت المعنى. أهل السنة يكيفون ماذا؟ ويفوضون الكيف، لا يفوضون المعنى. المفوضة يفوضون الكيف والمعنى، هذا فرق بين المفوضة والسلف. هم يدعون أن المفوضة أو التفويض مذهب السلف، نقول باطل. تفويض الكيفية مذهب السلف، أما المعنى فلا. كما قال الإمام مالك رحمه الله عندما جاءه الرجل وسأله عن الاستواء، كيف استوى؟ قال إيش؟ الاستواء معلوم. فكيف تنسبون التفويض إلى مذهب السلف وهذه لفظة واضحة وصريحة من الإمام مالك، يقول لكم الاستواء معلوم ليس مجهولا كما تدعون أنه مذهب السلف، والكيف مجهول، هذا الذي فوضه السلف. الاستواء معلوم والكيف مجهول، والسؤال عنه بدعة. السؤال عن ماذا؟ عن الكيف، وسيأتي الحديث عن الكيف. فأهل السنة يثبتون الأسماء والصفات التي أثبتها الله لنفسه في الكتاب وفي السنة من غير تحريف ولا تعطيل، كما يفعل المتكلمون من أشاعرة ومعتزلة وجهمية وغيرهم. كلهم هؤلاء أسماء، لكن في النهاية هم يتفقون على قاعدة واحدة وعلى أساس واحد، وهو إثبات ونفي الأسماء والصفات بناء على ماذا؟ على العقل. هذا أساسهم وهذا أصلهم. ثم يأتيك رجل مريض عقليا ويقول لك أهل السنة الأشاعرة من أهل السنة والجماعة. أنت تعقل ولا ما تعقل؟ أصولهم وأصول أهل السنة تختلف، كيف يجتمعون؟ هم عندهم أصل في ذلك يوافق أصل الجهمية والمعتزلة، ما يوافق أهل السنة. انظر إلى الأصل الذي نبعوا منه، هو أصل أهل السنة ولا أصل الجهمية؟ لذلك السلف كانوا يقولون عنهم جهمية، ما كانوا يقولون عنهم أهل السنة والجماعة. لما ظهرت الأمراض المتفشية في كثير من أصحاب هذا الزمن بدأ يقولون الأشاعرة من أهل السنة، لكن قديما ما كان هذا الشيء. كان عندهم الأشاعرة من الجهمية، يسمونهم جميعا جهمية. لماذا؟ لأنهم يشتركون في أصل واحد، أصلهم ليس هو أصل أهل السنة والجماعة. ثم قال رحمه الله: ومن غير تكييف، أي لا يكيفون الصفة إذا أثبتوها. يثبتون لله يدين ويثبتون له استواء، لكن تقول للواحد منهم كيف هو؟ يقول لك إيش؟ الكيف مجهول والسؤال عنه بدعة. هذا هو أصل سلفي، أصل على مبدأ السنة. أمور غيبية، هذه الأمور التي تسأل عنها أنت أمور غيبية، والأمر الغيبي كيف يدرك؟ يدرك بالأدلة. أخبرنا الله عن الصفات ولم يخبرنا عن كيفيتها. عندما يخبرنا الله سبحانه وتعالى نخبرك، أو عندما نراه سبحانه وتعالى نخبرك. هل للصفة كيفية؟ نعم، للصفة كيفية، ولكننا نجهلها. هذا معنى من غير تكييف، لا يكيفون. إيش يعني التكييف؟ أن يسألك الشخص عن الصفة كيف هي، فتقول لها كيفيتها كذا وكذا وكذا، هذا معنى التكييف. هذا نحن لا نكيف الصفات فيه، فنثبت الصفة من غير تكييف.
تقول لي كيف؟ أقول لك والله الذي أخبرنا عن الصفة ما أخبرنا بكيفيتها، فنقف عند النص. هذا هو اعتقاد أهل السنة والجماعة، وهذه القواعد التي نصص عليها السلف من القديم. تجد أنت في القرآن والسنة الكثير من الأسماء والصفات، وتجد الصحابة يجلسونك عن كذا، يسألونك عن كذا، يسألونك عن، لكن ما تجد يسألونك عن صفة الرحمة إيش معناها، إيش عندهم الرحمة واضحة لا تحتاج إلى تفسير. أو لا عرب أقحاح عندما تنزل الآية يفهمونها مباشرة، وما يشكل عليهم يعرضونه على النبي صلى الله عليه وسلم. فلو كانت هذه مشكلة لعرضوها على النبي صلى الله عليه وسلم. لو كانت ظواهر معانيها ليست مرادة لذكرها لنا النبي صلى الله عليه وسلم. أيعقل الواحد منهم أن نصوص الكتاب والسنة مليئة بمثل هذه الصفات وظواهرها غير مرادة ويسكت عنها النبي صلى الله عليه وسلم؟ أو يسكت عنها ربنا ولا يبينها لنا ولو في آية واحدة؟ هذا مستحيل. كيف الله سبحانه وتعالى يصف القرآن بأنه بين وأنه واضح وأنه مبين وأنه مظهر للحق وأنه يقيم الحجة به على العباد، وأن النبي صلى الله عليه وسلم قد بين وما ترك شيئا حتى سلمان الفارسي يقول بين لنا النبي صلى الله عليه وسلم حتى القراءة، كيفية قضاء الحاجة. ويقول غيرهم أبو ذر مات النبي صلى الله عليه وسلم وما من طائر يطير في السماء يقلب جناحيه في السماء إلا وأخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم وذكر لنا منه ذكرى. وذكر غيره أن النبي صلى الله عليه وسلم خطبهم يوما من الصباح إلى المساء، ينزل يصلي ويخرج يخطب ويتكلم. قال وذكر لنا في ذاك اليوم كل شيء، ذكره من ذكره ونسيه من نسيه. الشاهد أن كل الأمور بتفريعاتها الدقيقة، أمور الشريعة التي نحتاج إليها قد ذكرت وبينت، ولا يذكر لنا هذا الأمر العظيم. الاستواء، آية الاستواء ذكرت في القرآن في عدة مواضع، لا يذكر النبي صلى الله عليه وسلم لنا أن ظاهرها ليس مراد ولا في موطن واحد. هذه من المستحيلات، هذا الذي يتحدثون به عنه. لكن البدعة وما تفعل بأصحابها. ومن غير تكييف ولا تمثيل، هي 4 أشياء. نثبت الصفة مع 4 لاءات، لا للتحريف ولا للتعطيل ولا للتكييف ولا للتمثيل. هذه ال4 منفية عند أهل السنة. يثبتون الصفة مع نفي هذه ال4 ولا تمثيل. ما معنى التمثيل؟ أن تذكر للصفة مثلا تماثلها، تقول لله يدين مثل يدي فلان، هذا هو التمثيل. وهذا أيضا منفي، لأن الله سبحانه وتعالى قال ليس كمثله شيء وهو ايش؟ هو السميع البصير. هذه آية قاعدة عند أهل السنة والجماعة، إثبات من غير تمثيل. قال ليس كمثله شيء، ثم بعد ذلك ايش قال؟ وهو ايش؟ وهو السميع البصير. إذا نثبت له الصفات ونثبت له الأسماء ونقول هي ايش؟ لا تماثل شيئا من مخلوقاته. نحن لنا سمع، نعم لنا سمع، لنا بصر، نعم لنا بصر، لكن ليس السمع كالسمع ولا البصر كالبصر. لله سمع يليق بجلاله وعظمته، وله بصر يليق بجلاله وعظمته. وما تقول في الذات فقل في الصفات، قاعدة. وهذه القاعدة من أعظم القواعد التي وقف أمامها المتكلمون حائرون. يأتيك يتكلم معك في الصفات تقول قل له مباشرة تثبت ذاتا لله أم لا تثبت؟ إذا نفى كفر، وإذا أثبت خصم. لأنه إذا أثبت ذاتا لله ونحن إيش لنا ذوات، تمام؟
طيب نقول له هل الذات كالذات؟ يقول لا، ذات الله تليق بجلاله وعظمته ونحن ذاتنا تناسبنا. تمام. نقول له فقل في الصفات ما قلت في ايش؟ فانتهى الامر. لماذا تنفي الصفات وتقول يلزم منها التشبيه، ومع ذلك تثبت الذات ولا يلزم منها التشبيه؟ ما يلزم هنا يلزم هنا، ما يلزم هنا يلزم هنا. عندما تقول له يدان، نقول إذا أثبتت لله اليدين فيلزم منها التشبيه. نقول له قل في الذات كما تقول في الصفات. معنى ذلك إذا أثبتت لله ذاتا يلزم منها التشبيه، لأن أيضا للمخلوقين ذوات، صح؟ وإذا قلت أنه لا يلزم هنا فنقول لك قل لا كذلك لا يلزم هنا، وانتهى الأمر. هذه الحجة العقلية عليهم، ونحن الحجج الشرعية كافية لنا. الله سبحانه وتعالى أثبت هذه الأشياء كلها، الصفات في كتابه في سنة نبيه، ما جاءت ولا آية واحدة تقول لنا أن هذه الظواهر ليست مرادة، وهذه أصلا الصفات بالجملة هي متواترة، وما في ولا خبر يدلنا على أن ظواهرها غير مرادة. إذن صرفها عن ظواهرها يعتبر تحريفا لكتاب الله تبارك وتعالى. قال بل يؤمنون بأن الله سبحانه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. يؤمنون بأن الله ليس كمثله شيء فيه نفي للتمثيل، وهو السميع البصير فيه إثبات للأسماء والصفات التي أثبتها الله تبارك وتعالى لنفسه من سمع وبصر وغير ذلك. طيب نكتفي بهذا القدر إن شاء الله. إياك.